رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنشرح مع بعضينا، يعني ناس كتيرة جدا بيقولوا ان مستحيل انك انت تسجل صوت بابجي، على ازاي تسجل صوتك مع صوت بابجي في اللعب. هي الطريقة سهلة. تمام، هنحتاج حاجة واحدة بس، برنامج كين ماستر ده. بس لازم أن يكون متهكر عشان العلامة المائية دي تتشال. انما لو انت مش عايز تنزله تخلي العلامة المائية، فموجود على المتجر عادي. تمام. طبعا انا دخلت وسجلت الصوت وسجلت الفيديو، سجلت تسجيل شاشة وانا بلعب. اول حاجة روحت على مسجل الصوت بتاع الجهاز واتكيت عليه، وبعدين دخلت على لعبة بابجي. واول ما دخلت عملت تسجيل شاشة واتكلمت واصحابي اتكلموا وي وي وي. المهم بعد ما خلصت سجلت الصوت، وبعد ما سجلت الصوت دخلت على البرنامج بتاع الصوت. تمام. قمت داخل ناقل الصوت اللي انا نقلته، اللي انا سجلته نقلته على على الاغاني. عملت كده النظام، وبنزل تحت بشوف ميوزك واقوم ايه منزله هنا. انا عن نفسي كنت منزله هنا اهوت، منزله اللي هو ام بي 3 ده. بعدين بخرج اروح على البرنامج كين ماستر، اللي هو اللي احنا هنمنتج منه. هي الفكرة كلها انك انت هتعمل مونتاج. تمام. تمام. بنخش على اللي هي نخش على الفيديو اللي انت صورته هنا. هتختار اللي هي بالعرض مش بالطول، بالعرض. تمام. وهتمسك هتتكن اهوت، هتشوف الفيديو اللي انت مصوره شاشة مع اصحابك. تمام. هو ده باين. هو اهو. تمام. لو جبت الفيديو وشغلته هتلاقي مفيش اساسا صوت، يعني هو مفيش صوت. حتى وانت بتستخدمه اهوت مفيش صوت. هتعمل ايه بقى؟ هتخش الصوت اللي انت نقلته، هتخش على الاغاني. ثانية واحدة هتبقى عشان واحدة واحدة نخش على اللي هي الاغاني. تمام. هيجيلك الصفحة دي، شايف بتاع التقليبة دي. هتنزل تحت كده، تك على اخر خانة. تمام. البتاع اللي في النص دي بقى، اللي هي دي اللي انا بحركها دي ده. هتك على ميوزك، هتلاقي الصوت متسجل هنا اهو. تمام. اظهر ان انا حطيت الصوت والتك اوكي. طبعا الصوت مش هيبقى متظبط مع الفيديو. تمام. هتقوم انت بقى مظبط يا معلم، قاصص تك على الفيديو على الصوت كده. تقوم انت ايه، عامل قص، تتك على الصوت. تمام. اول ما بتتك على الصوت بيجيب لك الخانه دي، بتنزل انت بقى للاخر خالص، بتلاقي علامه المقص دي، تقوم متك عليها كده اهوت. اللي هي الاولى القص من على الشمال، واللي هي التانية بتقص من على اليمين، فاحنا هنختار اللي هي الاولى. تمام. ونتك على الفيديو مطول كده ونرجعه لورا. تمام. لو جينا ازيكم يا جدعان. بس في هنا كمان حتة هيت لازم تتقص عشان الصوت يبقى مظبوط ايه على الفيديو. بس عاملين عاملين ايه يا رب تكونوا. ازيكم يا جدعان، عاملين ايه يا رب تكونوا بخير. والله العظيم وحشني جدا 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 جدا. ناس كتيرة جدا بتقول اقدم الفيديو عشان اوريكم وانا مع اصحابي اهوت. يا رجالة. مش سامع. ايه يا رجالة. ايه يا اخويا. انا مسجل فيديو يا اسطى. طب سجل فيديو ليه؟ عارف يا اسطى مش في بابجي. تمام. فالموضوع سهل جدا ومش محتاج حاجة والله. هي الفكرة بس في انك انت هتمنتج. تمام. وهنا بما ان اللي انا منزل كين ماستر متهكر، فالعلامة المائية مش ظاهرة عشان انا منزله متهكر. انما الفكرة في انك انت هتنزله متهكر. فانت لو هتلاقي رابط التليجرام بتاعي تحت، حاطط فيه لينك بتاع الكين ماستر. ما عرفتش تنزله. تمام. هتخش على اليوتيوب وتكتب كيفية تنزيل كين ماستر المتهكر، وهتلاقي فيه 500 فيديو. تمام. يا رب يكون الشرح عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت كده يعني حلو كده.
وقبل اي حاجة نختم الفيديو بالصلاة على النبي. صلاة على النبي قبل ما تمشي، وانت تعمل لايك وشير وسبسكرايب. انا عارف اللي هو الشير والسبسكرايب ده يعني، بس يلا. هو الفيديو لو الفيديو عجبكم يعني يا ريت كومنت او لايك. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for